ايه عندك هون. تفضل إذا بتريد. يسلموا. تفضلي، شكرا. شكرا لك، الله معك. شكرا كثير. الله يسلمك أختي. ليكو الفرن الزهر. مرحبا. فتون؟ جان، لساتك عم تسعل؟ فوتي لجوا. انت كيف عرفتي اني قاعد هون؟ والله عماد خبرني. عن جد ما طبيعي. إذا بدك تنشري قصة بس خبري عماد. هلأ لك اكتشفت هالشي جان؟ تفضلي تفضلي، أنا قاعد هون. تعي تعي تعي. اقعد اقعد. قبل ما تتغطى شلح جاكيتك، كيف متحمله؟ يلا شلحه بقى، يلا. ساعديني. ليكني عم ساعدك. هات، مد رجليك، ارفعهم. عم تطلع على شو؟ فتون؟ أنا عم بحلم شي؟ لا، فائدة. شو؟ الفوائد تبع الديون عم حاول أوفيهم. أنت مو ضليت جنبي لما كنت مريضة؟ لهيك ما فيني أتركك وأنت مريض. أنا ما بنسى يلي بيعمل معي معروف.